بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. السيد رئيس الجهة، السادة العمال، السيد رئيس جامعة محمد الأول، السادة رؤساء المجالس العلمية بوجدة، بركان وجرادة، السيد عميد كلية الطب والصيدلة، السيد رئيس جامعة محمد السادس بالبيضاء، السيد رئيس الشركة للطب عن بعد لا اس ام تي لا سوسيتي ماروكان دو تيليميدسين، السيدات والساده الاساتذه والاطباء. اولا كنبغي نشكر لي صوب هذه الكلمه، ولكن غادي نخبعها باش نربحوا شويه الوقت لانها غيكون فيها تكرار. كنحمد الله ونشكروه لان كنحتفلوا بالذكرى العاشره وماشي ال50، لان الفيلم كان فيه 10 دقائق. لو كانت ديك ال50 غتكون فيها 50 دقيقه. وغادي كنبغي ننوه بالعمل اللي حنا فيه. البعض يمكن غادي يقول اودي بس رئيس الجهه، السيد الوالي، هاد الناس كلهم حاضرين باش يحتفلوا بالذكرى العاشره، يعني سي بانال. انا كنقول لهم العكس. الاحتفال بالذكرى العاشره لكليه الطب بالنسبه لي حدث كبير، لانه الجهه نتاعنا ولدت من جديد ب 18 مارس 2003. وكما شفتوا قطعه يعني ولو صغيره من الخطاب الملكي السامي تاريخي بالنسبه للجهه الشرقيه. الجهه نتاعنا في حلتها الجديده عندها 15 سنه، والدوله المغربيه استثمرت 92 مليار نتاع الدرهم في هذه الجهه هذه، من طريق السيار، من يعني البنيه التحتيه كلها تعودت. 92 مليار نتاع الدرهم، يعني شفنا البارح تي جي في ال جي في 24 مليار، يعني بحال غيكون عندنا 6 نتاع المشاريع في القيمه نتاع ال جي في اللي شفنا البارح. وهنا غادي نفتح واحد القوس باش نقول بان مفخره للمغرب باش يكون عندنا ال جي في، وحنايا عاشر بلد في العالم من ناحيه هذا يعني القطار بهذه السرعه هذه، ومن 20 تاع البلدان في العالم اللي عندهم ال جي في، وقبل من بلدان بحال البرتغال وبلدان اوروبيه كبرى اللي مازال ما وصلوش لهذا المستوى. تيخصنا في بعض الاحيان نعتزوا ونفتخروا بالمسائل اللي كنقوموا بها، ولا يكون هناك نقد. النقد اذا كان بناء مرحبا به، ولكن هذا اعتزاز، لان ماشي كل شيء قادر باش يدير مشاريع في هذه القيمه هذه، وماشي كل البلدان قادرين باش ياخذوا جهه من الجهات كالجهه الشرقيه ويستثمروا فيها 92 مليار درهم من 2003 اليوم. اذا انا كنعتبر بان الذكرى العاشره باش 2003 الخطاب يكون، و2010 تبدا الجامعه، و2014 يتحل المستشفى الجامعي. وكنبغي نحيي السيد الداودي اللي قدامي. انا كنقول بانه تيخص الانسان يصفق ماشي بجوج يدين، يصفق ب4 اليدين على هذه الانجازات. الا كانوا الفرنسيين البارح كانوا مفتخرين وسمعناهم في الميديا وفي التلفازه تيقولوا بان تعاونوا معنا، انا يمكن Je le remercie parce qu'à 16h30, on doit vous quitter. Il me rappelle à l'ordre, je n'ai pas de papier. كلية الطب تخصنا نحسنوا الميديا. On n'est pas de bons ingénieurs de son. Mais celui-là, il est parfait. Je disais que شتي دابا كنبغي نتكلم بالثوره كنمشي للفرنسيه، اسمح لي نبدا استاذ، غادي نرجع للعربيه. لا سونسور لا. بغيت نقول لكم بانه الفرنسيين الا كانوا البارح كيتباهاو ويتفخروا بانه عاونونا في التي جي في، وصل لعلمي اليوم بانه 6000 طبيب مغربي يزاولون في فرنسا. 6000 طبيب مغربي. اذا تنظن بانه شكرا لهم ولكن شكرا لنا. وكنظن بانه نحن على وشك الاحتفال بعيد الاستقلال، خصنا ندخلوا واحد الدرس من الدروس اللي تعطاه هنايا، هو حب الوطن وتشبث بالوطن. ولا صوبنا ان ميدسان، الله يعطيكم الخير يبقى في بلادو، لان حنا في حاجه الى اطبائنا. وكنشوفوا الشباب في بعض الصور وخاصه الفتيات لانهم كيتفوقوا علينا في الدراسه، وهذا اعتزاز بالنسبه لي. والناس صفقوا على المرأة المغربية. حرام نعطيو غيرنا خير من غيرنا. وإلا جيت ندير معكم عملية حسابية،
انتم دابا في كليه الطب شحال كيسوى طبيب بالدوله المغربيه؟ شحال قلتي؟ سي او موان 6 مليون دو درهم مباشره 1 مليون دو درهم. ولكن الا خدينا شحال من تلميذ كيدخل وشحال كنخرجوا في الاخير وحسبنا شحال الدوله المغربيه كتسير على كل شيء. علاش؟ باسكو فاش كيخرج لي طبيب على 3000 الناس تيخص ما نحسبش بوحدو، نحسب حتى داك 2999 والبعض منهم اللي ما وصلش. راه الا خدينا هذا القدر المالي وقسمنا على الاطباء اللي عندنا راه واحد الثمن باهظ. الو باش يجي هذا السيد ويسوى المغرب هذا الثمن ويمشي هو باش يعمل في بلد اخر، تنحترم كل واحد، ولكن راه ضياع المغرب. وحنا في حاجه الى مهندس مغربي، في حاجه الى الطبيب المغربي، في حاجه الى كل المغربيين المغربيين اللي يمكن له يعطي افاده ويمكن له يطلع الاخرين معاه باش المستوى نتاعنا يطلع. اذا انا كناشدكم ونقول لكم حاجه، راه قطران بلادي حسني مع سن بلاد الناس. حنا في حاجه اليكم. وعلاش اليوم معنا سي منتصر وحنا مع 4:30 ماشي غادي نخرجوا باش غادي نمشيو للمراح. عندنا اون ديمونستراسيون سور لا تيليميديسين اللي هو التطبيب عن بعد داخل الكليه تاعنا، لان درنا واحد العمليه مع جراده مع عين بن مطهر وغتكون واحد التجربه ثانيه. وهذه لا سوسيتي ماروكان دو تيليميديسين سي اون grande expérience royale pour qu'on puisse éventuellement atteindre les parties les plus reculées. نمشيو للقرى الاماكن اللي هي بعيده باش يمكننا نوصلوا الطبيب ولو حول الشاشه باش نحسنوا من الخدمات الطبيه في الاماكن وخاصه المناطق النائيه والناس اللي عندهم الامكانات. اذا غنديروا هذا ديمونستراسيون وعندنا واحد البرنامج اللي كتساهم فيه الكليه كيساهم فيه المستشفى باش يمكننا نحسنوا التطبيب في الجهه الشرقيه. ما غاديش نطول عليكم الكلام، انا بغيت ننوه ماشي غير بالاطباء بالاساتذه ولكن حتى بالاداريين حتى بالمستشفى الجامعي، لان هذا يكمل بالنسبه لنا. ولكن نقول لكم بانه الجهه الشرقيه فيها 84,000 طالب، plus de 84,000 étudiants, dont une partie qui font la médecine et d'autres disciplines scientifiques. ولكن إلا ما وجدناش لهاد الناس اللي يخدموا هذا خطر كبير على الجهه الشرقيه. فاش كنسمع السيد المدير وهذا هو على حق بان le CHU et la faculté vont être les plus grands employeurs, ça ne me fait pas plaisir. Parce que je souhaiterais qu'il y ait des grandes entreprises qui, elles, vont pouvoir employer 3 000 à 4 000 personnes. C'est pas normal qu'on puisse employer 3 000 à 4 000 personnes à Tanger tous les jours et qu'ici, on n'a pas une seule entreprise de type les entreprises internationales qui vont pouvoir employer la masse. Parce que vous êtes électif, mais moi je parle de monsieur tout le monde. Donc il faut qu'on puisse éventuellement améliorer les conditions de notre région. Et à travers l'amélioration, vous participez de façon importante à l'amélioration des conditions de vie pour qu'on puisse attirer ces multinationales, pour qu'on puisse fixer les populations et assurer l'emploi. C'est vrai que la région de l'Oriental, 32% des Marocains du monde sont dans notre région. Mais aujourd'hui, on a envie qu'ils reviennent avec les idées, qu'ils reviennent avec leurs fonds, parce que nous avons besoin de tout Marocains, et surtout ceux qui sont d'origine de la région orientale. Je ne finirai pas avant de faire un clin d'œil à Boukhane. Je vous souhaite beaucoup de bonne chance. Ça sera, Inch'Allah, le premier titre, et la région orientale est assoiffée d'avoir des titres. Merci.